السلام عليكم. اختار شمال ولا يمين؟ يسار. يسار؟ يسارك ولا يساري؟ لا. يساري؟ يسارك. يساري. معلم وجبة عشاء. طب شو رايك تروح انا وياك بالمكان اللي بتختاره انت؟ هلا في عندنا اول شيء مكان مكاني، نحن مشان ما يفكرون العالم اعلان، تمام؟ لانه نحن بنشتغل لمكاني بالعادة، فما بدنا نرجع لمكاني. مطعم سلطانة جديد شغالين؟ اكيد. على عيني. ايه بحرة وما بحرة والله احمر، مسبحة اخي. مسبحة. ايه مسقعة. شو حبيب؟ فاصولية بزيت. حبيب شو مسقعة وفاصولية؟ معلم جاي الزلمة بده يتعشى شو؟ طول بالك، هذا تمهيد. هلا هلا بنفوت بالهجوم الكاسح. مسقعة. بالله بالله بس هي فشلة جنب محمد معي. لا هي للشب هو. لا لا هو ما فاصوليا بزيت. شوف هو بده ياكل. والله اطيب اكله بالعالم. كل ان شاء الله هنا. والله شوفوا لي الترتيبه، لحظة لحظة لحظة. معلم رزق معلم. اجا شوف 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 بامي. اي والله انا معلم، انا روح قلبي البامي. تمام. يا عيني سجقات. هي هون حطها هون معلم. حيو. اوه روح روح. شوف شوف عندكم فاصولية، فاصولية كلاوي. هذا هو عندي بيني وبينك اخي. شايف خليتولي السلطة انا. كل كل سلطة، كل سلطة. شوف الكوساية عضة. روح بايدي. شتوش حبيب انت. سخنة. روح حيو يا غالي. تعال تعال. كأنه كوسة بلبن بالسيرة. يا عيني عليك. والله يا معلم شو لك بس ما عم تاكل انت. انا صافي بهديك. صحتين وهنا. صحتين وهنا. نظامي يعني على الاول عم تاكل اكل شرقي، بس شو كله شيء خارق للعادة صراحة. انا هي الفاصوليا الكلاوي. الشيف معلم. مرحبا شيف. والله فاصوليا كلاوي على الاول، رح ندوق نعطيك رايي. على عيني وراسي، نحن جينا عندكم بالصدفة، فسبحان الله نصيبنا نجي ناكل عندكم. ايوه ياخذ اللحمايه. والله اطيب اكله بالعالم. صح. شوف اللحمايه يا حبيبي. اكلت اليبرقه؟ وين اليبرق؟ الله لا يسامحك. معلم كان في هون شقفة لحمة هالقدها. لا لسه في منها باخ. معلم عم ياكل لك لحماتك وعم ياكل لك والله اعطيته عندك؟ والله اعطيته. لا بس ايوه لا اذا هيك هيك اعفاء. لا يا معلم. شبع حبيبي. لا معلم اسكب له احمر، اسكب له. شو جاب هلا؟ روح حبيب روح. هي تبعنا شبعت ما عنا اياها. روح قول يا رب. لك صحتين وهنا. هي المي لانه هلا بلا بدفع الفاتورة. سلام عليكم. لا والله ما رح تدفع. تعال تعال. ما خليت شيء. ما خليت شيء. تعال تعال. هرب حبيبي. لك شيء. السلام عليكم. يا السلام. طبعا هذا المكان اسمه يا جماعة مطعم السلطان، طبعا هو تابع لمكاني. تمام، هذا مكاني وهذا تابع مكاني، هو افتتاحه جديد يعني صار له يومين فاتح فقط. زوروه قولوا له بس من طرفي لانه عنده اكل كثير طيب واكل شرقي خارق للعادة. السلام عليكم.